بسم الله الرحمن الرحيم. هتاخد الحروف الأملاوت. تمام، يبقى دي أملاوتة، دي زي نكتب ادي دي أملاوتة. أول حاجة عليها نقطتين، عليها نقطتين، هننطقها ننطقها زي الإنجليزي إنجلش. الكلاين الحرف الثاني يبقى او أملاوت كأنها او وراها ينطقها بالشكل ده الحرف الثالث الأو اللي عليها نقطتين، خلاص تيجي من تحت اللسان خلاص. الكلاين كأنها بردك وراها يبقى الثلاث حروف دول بتسميهم دي أملاوتة، اللي هي الحروف الأملاوت. لاحظ ان حروف الأملاوت جاية من حروف متحركة، كلها جاية من حروف متحركة.